شكرا السيد الرئيس. السيد المستشار على وضع هذا السؤال، اللي بالفعل جد مهم بخصوص الخصاص ديال مفتشي الشغل. ولكن هنا نقدر نذكرك بالعرض ديال السيد الوزير في الميزانية، بأن هاذ الموضوع هذا تم الطرح ديالو من طرف الأخت المستشارة اللي معكم في النقابة، وكان الجواب بأن القانون الأساسي أنه موضوع على طاولة الحوار، وأنه عاود أكدو فالنقاش في اللجنة في قبة البرلمان في الليلة المشهودة ديال نقاش قانون الإضراب، اللي عبر بصراحة أمام السادة النواب أن هو في المرحلة الأخيرة ديال النقاش مع السيد رئيس الحكومة، وأن النقاش القطاعي في إطار الحوار الاجتماعي القطاعي بأنه كاين نقاش متواصل مع الشركاء النقابيين الممثلين داخل القطاع، وأنه إن شاء الله غيخرج للوجود قريبا. شكرا السيد الوزير.